السلام الاخوان، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيناكم فيديو جديد اللي غادي نعرفوا فيه la guerre thermo، طريقه العمل ديالو. كما كتشوفوا عندنا هذا اللون صفر ديال 10 20 ديال الميلي، عندنا فيه صفر وكذلك احمر وكذلك اخضر، وهذا ال gris هذا اللي فيه 25 ديال الميلي. طريقه العمل ديالو احسن من الشكوت مثلا اللي غيشد لك الوقت تبقى تلوي. هذا زوين عملي. نشد الكاب ديال deux cinq، تخشيه بحال هكا، تخشي الكاب ديالك وتكوي بحال هكا. كيجي على هذا الشكل عملي احسن من الشكوت. نتمنى الشرح يكون الاعجاب ديالكم، استفدتوا معنا وعرفتوا la guerre thermo علاش كيصلح. وما تنساوش التعليق وال subscribe باش ديما يوصلك الجديد، وشكرا للجميع.